السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم محمد امين للوصفات. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد السيجار اللي يمكن لكم تعتمدوه لرمضان، اللي كيجي رائع بلا ورق البسطيله بلا ورقه الفيلو، غير بعجينه المسمن السحريه. كيجي مقرمش ولذيذ بحشوه رائعه وبمكونات بسيطه موجوده في كل بيت. يلا ندوزو المقادير والطريقه ديال التحضير. عندي هنايا المقادير كيف ما كتشاهدوا معايا. عندي 4 ديال الكؤوس ديال الدقيق العبار بكاس العنبه اللي كيوزن 100 غرام من الدقيق. عندي هنايا ملعقه صغيره من الملح، ودائما الملح كيبقى على حسب الذوق. وعندي هنايا خميره الحلويات بيكنج باودر. وعندي الماء للعجن. غناخذوا هنايا واحد لوبول ولا اناء نوضعوا فيه الدقيق والملح وملعقه صغيره مملوءه من بيكنج باودر. وعندي هنايا الماء اللي غادي نعجن به. هنايا غادي ندخل هنا في الماء، غادي ندخل كاس ونص بالعبار بكاس العنبه اللي كيوزن من النواشف اولا من الدقيق 100 غرام. و غادي نجمع العجينه كيف ما كتشاهدوا معايا في الصوره. ما كندلكها ما حتى شي حاجه، راني غير كنحاول انني ندخل هذاك الدقيق صافي. هنايا كيف ما كتشاهدوا معايا هذا هو القوام ديال العجينه بعد ما جمعتها. غادي نديها ونجيبها هكا واحد الدقيقه فوق سطح العمل حتى كي يولي الوجه ديالها املس، ما كيبقاوش ليا التكتلات ديال الدقيق صافي. وفي هذا الاثناء غادي ناخذ قليل من زيت الزيتون اولا زيت نباتيه، وكندهنوا العجينه ديالنا باش هكا ما تلتصقش لينا في الكيس بلاستيكي. غادي نوضعوها في واحد الكيس بلاستيكي ونخليوها جانبا ترتاح وندوزو الحشوه. هنا عندي في الحشوه كيف ما كتشاهدوا معايا 2 حبات ديال الجزر اللي فرمتهم بشكل طولي، و2 حبات ديال القرعه الخضراء، و2 حبات ديال عندي هنايا ديال الفلفل الاخضر اللي حلو وحتى هو فرمته. وعندي كذلك حبه من البصل اللي حتى هي مفرومه. غادي نضيف هنا تقريبا 2 المعالق ديال الزيت النباتيه، وغادي نضيف ملعقه من الملح صغيره، ودائما الملح تيبقى على حسب الذوق ديالكم. هنا ملعقه صغيره من الفلفل الاسود. هنا ما غنضيفش توابل نهائيا، عندي الملح والزيت والابزار فقط باش هكا ملي كنكونوا كنتناولوا هاد لي سيجار ديالنا كنحسوا بالمذاق ديال الخضر. ما كتكونش هكا العطريه غالبه على الخضر، كنحسوا بهذيك اللذه ديال الخضره. هنا غنخلط المكونات مع بعض كيف ما كتشاهدوا معايا، وغادي نوضعها مباشره فوق النار اللي تكون متوسطه، وغادي نبقى كنستمر في التحريك كيف ما كتشاهدوا حتى كيدبالوا ليا اولا كتهبط ليا ديك الخضر وكطيب. ما كتبقاش نهائيا فيها الماء حتى كتنشف، وكنطفيو عليها البوطه. هنا راه ما كنضيفوا لا ما لا والو. صافي. هنايا بعد ما طابت الحشوه زولتها من فوق النار كيف ما كتشاهدوا، غنخليها جانبا تبرد وغادي ندوزو العجينه بعد ما ارتاحت لينا. هنا كما كتشاهدوا معايا العجينه كتولي مطاطيه وكترتاح مزيان وكتعطينا الطوع بسهوله. هنا غناخذوا القليل من الزيت اللي غادي نبداو كنورقوه به، يمكن لكم تورقوه كذلك بالزبده. هنا غنقسم العجينه ديالي ل4 ديال الكويرات يكونوا متساويين صافي. هنايا بعد ما قسمتهم غادي نغطيهم يرتاحوا ليا واحد 2 ديال الدقائق ولا حتى 5 ديال الدقائق باش هكا يعطيونا الطوع فاش نبداو كنسرحوهم. صافي غناخذ اول وحده وغادي نبدا نقرصها فوق سطح العمل اولا كنبسطها باليد ديالي. وهنايا بعد ما كنبسطها كناخذ هنايا الحشوه بعد ما بردات ليا كنضيف على الشعريه صينيه اولا الشعريه فيرميسيل وعلبه ديال الطونه. شعريه فيرميسيل هنايا راني ضيجه خويت عليها الماء طيب. صافي غنخلط الحشوه مع بعض حتى كتلبس ليا ديك الشعريه والطونه بالمكونات اللي باقيه صافي. وفي هذا الاثناء غادي ناخذ هنايا قطعه البيتزا اولا شي سكين يكون حاد صافي. هنا غنقطع على هذا الشكل هذا كيف ما كتشاهدوا بحال كنقطعوا شي بيتزا. ها نتوما راه الطريقه ساهله وبسيطه، يمكن لكم تعتمدوهم للشهر رمضان الفضيل راه كيجيو رائعين هكا تزينوا بهم المائده ديال الافطار. هنا كناخذ القليل من الحشوه وكنوضعها في هذوك المثلثات اللي قطعت
كنستمر بالاضافه ديال الحشوه على هذا الشكل هذا. صافي بعد ما كنكمل هذيك الحشوه كامله كنوضعها في دوك المثلثات. هنا كنبداو في الطي ديال السيجار ديالنا. كناخذ هاد الجوانب كيف ما كتشوفوا معايا وكنوضعهم في الوسط فوق من الحشوه باش ما تخرجش ليا الحشوه من الجوانب، وكنثبتهم مزيان وكنبدا كنرولي على هذا الشكل هذا. ها نتوما نعاود واحده اخرى كنجمع هذوك الجوانب في الوسط وكنبدا كنرولي. راه الطريقه سهله وبسيطه وفي نفس الوقت راها كتجي رائعه. صافي غنعاود نكمل معكم بنفس الطريقه. كنجمع هذوك الجوانب باش هكا ما تخرجش ليا ديك الحشوه من الجوانب فاش نضعوها في الفرن، وكنرولي. هنا بعد ما ساليت الكميه اللي عندي وضعتها في الصفيحه اللي غندخلها للفرن، هنا خديت غير الزيت النباتيه وغادي ندهن بها هذوك السيجار ديالي لهذا الشكل هذا باش يتحمروا لينا مزيان. يمكن لكم في هذه الاثناء دهنوه بالزبده نوازيت، ويمكن لكم كذلك تدهنوا بصفار ديال البيض، ويمكن لكم توضعوا قليل من الجبن اولا يمكن لكم ترشوا عليهم السمسم اولا حبيبات ديال البافو. دائما التزيين تيبقى لكم الاختيار. انا غنخليهم غير هكا، غنكتفي انني ندهنهم بالزيت وغادي ندخلهم مباشره للفرن اللي راه شاعل من قبل كيسخن. من عادي ندخلهم غنشعلو من الفوق ومن التحت. الا كان عندكم فرن الغاز انا شعلت من الفوق ومن التحت حافيه مهيله وخليتهم حتى طابو تحمروا ليا على هذا الشكل هذا. وهذا هو الشكل ديالهم بعد ما جبتهم من الفرن وضعتهم في طبق التقديم. نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم لانهم كيجيو رائعين. ولاول مره كيشاهدني او كيزور القناه ما تنساوش لايك للفيديو والمتابعه للقناه، ونخليكم مع التقرميشه. هانتوما شاهدوا معايا التقرميشه